ما أنام يا شيخ إلا لين يقوم. وبس؟ هذا سبب طلبك للطلاق؟ إيه يا شيخ، وبصراحة ما أقدر أعيش معه. لا، هذا سبب غير مقنع وغير مقبول وغير مشروع أصلا. يا شيخ ما عاد أقدر أتحمله، تصدق. سوري، أنا آسفة. كملي. خلاص يا شيخ، مليت من عيشته، مليت، ما عاد أبيه. يا شيخ خليك معي شوي، الله يطول عمرك. الكلام اللي هي قالته صحيح ان عندي شخير، لكن مو لهالدرجة. هي بالغت شوي يا شيخ. لا ما بالغت. تدري شلون تشاخر عند